مساء الخير، مساء العافية والصحة والسعادة واستجابة الدعاء إن شاء الله. شلونكم بنات؟ شخباركم؟ إن شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. طبعا أعتذر كلش هواي من عندكم، اليوم ما راح أنزل فيديو، ما أدري بعد ظروف، ويعني يجوز أنزل بس أكثر شي ما أنزل، 99% ما أنزل، لأنه جاي أحضر لكم بالفيديو الختمة مال سورة الأنعام. اللي ما سمعت بيها واللي ما درت بيها وانضمت جديد، أهلا وسهلا ويا مليون هلا بيك. والله شرفتوني ونورتوني، وإن شاء الله أقدم لكم كل شي مفيد. ختمة سورة الأنعام طبعا ختمة كلش حلوة، واللي جربتها والله لو تسمعون الكلام اللي مدحت بيها كان كلكم تشجعون تجربونها، لأن حتى أنا أريد أجربها إن شاء الله. أني شخصيا الصراحة هاي الختمة بالضبط يعني بالذات ما مجربتها، بس أنا سورة الأنعام يعني هي سورة المعجزات اللي ما سامعة بها، كل الحوائج. هسه إن شاء الله أنزل لكم إياها للذرية، للزواج، للرزق، للبيت، لبيع البضاعة، الكل شي. يعني شكو حاجة انت هسه تخطر ببالك وعندك، هي الها، هي الحل الها، فسويها بيقين. يعني شايفة الحماس ماكو من انه انت متأكدة هذا الشي راح يصير، من تغمض عينك وجر نفس وتخيلي الشي صار. صلى على محمد وآل محمد، يا قاضي الحاجات، رددي يا قاضي الحاجات، يا الله يا الله، وانت تتخيلين بحاجتك، اللي تريد طفل، اللي تريد رزق، اللي تريد زواج، كل وحدة. دائما اذا تردين حاجتك تستجاب عند رب العالمين افتحيها بالصلاة على محمد وآل محمد، وختميها بالصلاة على محمد وآل محمد، وسوي غمض عينك وجري نفس عميق وجربيها وشوف.